ان شاء الله. السلام عليكم. لا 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 يا خويا، هو سامنا 4 هو كيقولها لي غدا 4 يا كنشوفوا بان المجموعة ديال الشباب اللي تجندات باش كتشارجي في هذا الرموك الثالث ان شاء الله، وهذا الشيء عندهم غاديين بواحد النظام ما شاء الله عليهم. على الشباب كيقدموا هذا يد المعاونه للمجموعة. بسم الله الرحمن الرحيم. البكار العماري، رئيس جمعية أصدقاء الأمس للتنمية والتضامن الاجتماعي العوينات. حنا من تضرر الإخوان ديالنا حتى حنا تضررنا طبعا، شأننا شأن جميع المغاربة. وبهذه المناسبة درنا حتى حنا واحد النداء الإخوة، وحنا متأكدين بأن ما الاستجابة كاينة إن شاء الله، لأنه مسألة ماشي جديدة على مدينة جرادة، مدينة التضامن الحمد لله. وجاو بكثافة، كنشكرهم جميعا، كنشكرهم المنخرطين في الجمعية، كنشكروا الرئيس الجماعة اللي تعاون معنا، كنشكروا جميع الناس ربما ننساهم، كنشكروا المنخرطين، كنشكروا الناس اللي جاو بكثافة والنساء والكبار، وكنشكروا حتى الفيدرالية الأمراض المهنية اللي تضامنوا معنا، وصلنا لشي حاجة اللي ما كناش نتوقعوها، وهذا شأننا شأن جميع المغاربة. وحنا مستعدين صحاب جرادة، انا متاكد باننا مستعدين يمشيو حتى يمشيو تما، يمشيو تما، هي الفرصة ما تاحتش. وكنشكروا الجميع، والحمد لله اننا ننتمي لهذا الوطن، والحمد لله اننا ننتمي لهذه المدينة، وحنا فخورين بها وفخورين ببلدنا، وحنا مغاربة والحمد لله. والساكنه ساكنة جرادة تحياتي، ارفع القبعة عن المدينة. الرحيم، معك رشيد السلطاني، رئيس فيدرالية الأمراض المهنية حول الشؤون في المغرب. اليوم كما كتشوفوا درنا واحد الشراكة مع جمعية اصدقاء الامس لجماعة تابعه لجماعة العوينات، اللي كما كنقولوا حنا كنا ولا جرانه، ما كاينش فرق بين العوينات ولا بين حاسي بلال ولا بين الواحد ولا حتى الاحوال. هذه البادرة هي كما قال الاخ العماري رئيس الجمعية، يعني ماشي غريبة على الناس تاع جراده. اولا كما كنقولوا حنا لبينا نداء الوطن، لان هذا الشيء اللي وقع في المغرب يمسنا جميع، يمس كاع المغاربة. فتحنا واحد الحملة تاع التبرعات. حنا فيما يخص الفيدرالية الوطنية للامراض المهنية كانت مساهمة نتاع الاعضاء واعضاء المكتب التنفيذي المنخرطين المتعاطفين. زيد على ذلك الساكنة نتاع جراده اللي دائما كتعاطف مع الناس تاع مرضى السيليكوز، واللي صراحة هذا الشيء اللي كما قال السيد الرئيس نتاع الجمعية يثلج الصدر، لانه صراحة واحد الشيء اللي ما كناش متوقعينه، وان كانت توقعات اننا غادي نفوتوا داك الشيء اللي كنا كنقولوا، ورغم ذلك كنقول هذا الشيء بسيط في حق هاد الناس اللي ربما غادي يمشيو عندهم في الحوز وجهه تاع ورزازات اللي متضررين بشكل كبير. وحنا في اطار تنسيق مع ناس اللي هما تما باش ما يوقعش واحد اللبس وما توقعش واحد الفوضى. يعني نسقنا حنا جوج جمعيات مع الاخوان ديالنا في منطقة ايمين تانوت، الجهة نتاع مراكش، الجهة تاع ورزازات، كاين حتى الناس تاع ورزازات معنا، وكاين هناك مساعدات اللي الاخوان راهم معنا في الفيدرالية ودايرين الشراكة كما نقولوا مع الجمعية نتاع اصدقاء الغد. يعني داكشي اللي عندنا هنا ربما كاين عند الخوت تما اكثر، وغادي ان شاء الله تكون الانطلاقة من جراده ونوصلوا تما ان شاء الله ونشاركوا داكشي مع الاخوان ديالنا اللي راهم معنا في الفيدرالية، وحتى من السيارات اللي غادي تنقل هاد المؤونة الناس اللي هما في حاجة ماسه ليها. يعني كلشي راه موظف، ما غاديش نقولوا حنا ماشيين تافين، وانما الطريق راه عندنا كما نقولوا ان شاء الله راه منورة، ونطلبوا الجميع الحفظ والسلامة. وحنا كاع الناس تاع جراد، كاع الاخوة اللي راهم ينظموا هذه القوافل مرحبا، لان حنا بغينا نمثلوا المدينة ديالنا وكنمثلوا المغرب، وكما كنقولوا برهنا باننا شعب واحد متضامن، وفي اي كارثة او فرح او اي حاجة كتقيس الاخوان ديالنا في اي منطقة من المناطق والا كتوجد الابناء ديالها، وكنقولوا حنا مغاربة، وان شاء الله هذا الشيء يكون اكثر من هذا الشيء، وتكون ان شاء الله مساهمات اخرى لما لا في حوايج اخرى ماشي مواد غذائية. حنا الان مركزين على الاغطيه والافرشه بشكل كبير، لان حنا كنشوفوا الشتاء على الابواب والاخوان ديالنا تما راه ما عندهمش. حنا كاين امور اللي ديناها حتى من الكفن، راه حنا فكرنا اننا ندين معنا الكفن، وغادي دينا واحد 4 الرولويات، ولا كاين عاوتاني داك باش يديروا الخيام باش يغطيو ديال البلاستيك، الميكا تاع البلاستيك باش تا هما يغطيو بها. يعني داير الاثاث المنزلية، دينا سميتهم الاحذية تاع ميكا ولا تاع من النوع الاخر تاع الجلد وهذه. يعني ربما نقولوا حنا درنا واحد الكوكتيل، واللي ركزنا عليه بشكل كبير هما هاد الحويجات، المواد الاساسية دايرين واحد شي حاجة قليله، والاخوان حتى راهم عندهم تما. وكنشكروا الجميع ونشكروا الناس تاع جراده اللي ساهم بالكثير ولا بالقليل، وماشي غير مع هاد الناس ديالنا حنا الخالية اللي راه عندنا هنا، وانما كاع في المدينة كاملة. وشكرا للجميع.